أنا بعرف الأنظمة العربية بدها تصفي المقاومة والحركة الوطنية. جينا نحن والمقاومة على هالأساس في خندق واحد، قلنا العالم كله بدنا سلاح لنقاتلهم. اجوا هن عطونا سلاح. شو هيدا؟ كيف هالشغلة؟ طيب اخذنا سلاح وجينا نزلنا في خندق واحد لنقاتلهم. اجوا قعدوا معنا بالخندق، ولك لا اطلعوا من الخندق، قال نحن معكم. يعني شو بدك تقول لهم؟ مثل اللي بيصير ما لك عين. ومنه تعا فكر انه بيساعدونا، بيساعدونا. ايه بس ضد مين الصفة؟ طيب وليش تقبلوا السلاح منهم؟ بدنا نقوص عليهم. كيف بدها تقوص الجماهير؟ دكتور نحن قايلين انه نحن مع عروبة لبنان بفرد خندق مع العرب. ها مزبوط. مزبوط. ونحن قايلين انه العرب بفرد خندق مع اليمين اللبناني. ها مزبوط. مزبوط. كيف بدها تزبط هيدي؟ كلنا بفرد خندق يعني. كلنا بفرد خندق يعني. شو الخندق هيدا؟ ما كلهم متفقين مع بعض. لا مش متفقين. صار؟ انا حاطط 10000 شيء. روح يا مش متفقين. روح يا احنا ما بنتفق احنا والرجعية. صار. رجعين مع.